ايه وشو فيها بالله إذا دقدسنا شوي على أسماءكم ورفعنا صوركم على الفيسبوك؟ شو فيها إذا دحشنا عدسات كاميراتنا بمناخيركم وعملنا لها zoom؟ بيلزمونا عند اللزوم. اصحى ما نكون نزعنا لكم الربيع العربي تبعكم، او نزعنا لكم لا سمح الله اجواء الثورة المضادة. تواخذونا، متعودين نشوفكم طول عمرنا طنطات، فجأة صرتوا معارضة. ايه شو فيها بالله اذا سألناكم ليه طالعين بالثورة وقعدنا دردشنا معكم شوي؟ جماعتكم كانوا يدردشوا معنا بالدوشكا براجمات الصواريخ، نبقى كنا نتناقش. ايه شو فيها اذا حاورناكم شوي؟ يعني خدوا وعطوا، العمى على الغلاظة، خدوا وعطوا. مو انتوا اللي اخترتوه لهذا الوقت؟ هذا التوقيت مو انتوا اللي اخترتوه ولا نحن؟ نحن هلا هذا التوقيت، نحن هلا طالعين من صدمة والله، معنا رهاب اجتماعي من سنة، بس ها من سنة كنا نحن عم ننقتل وننقصف. بقى بدكم تتحملوا، بدكم تتحملوا عقلاتنا. بنشك بكل حدا بيتجمع بالشارع، كل واحد بيطلع بيحمل لافتة من فكره بده ياخذ ثورتنا يسرقها. تأثير الصدمة النفسية اللي أكلناها وقت كنتوا أنتوا ساكتين أو كنتوا أنتوا مشاركين، إيه ما كنتوا تحسوا فيها بوقتها، إيه هلا بدكم تحسوا فيها والله. نحن هذا الجيل كلياته مصدوم. ليه هيك عم تطلع فيني؟ دير وشك هيك على شنب، دير وشك حرامي، بدك تسرق ثورتي. نزل هالمضروبة من ايدك، بدك تعيش مثل ما نحن عايشين. عندك شكوى على فاتورة الكهرباء؟ أنا أهلي عندهم. ايه روح قدم شكوى على وزارة الكهرباء، ما تنزل على الساحات. معقد من الساحات أنا، رصاص كانوا يزخوا علي أنا بالساحات. بقى إذا شفتني هيك مالي بوعي وعم لبط وعم رفس صحيني. اي الساحات أنا حالف يمين على روح الشهداء كلياتهم تبعات الثورة، ما تتعبى إلا للاحتفال لبعد 20 سنة. معترض على إسرائيل إنه في توغل وإنه بعنا القدس؟ ايه روح على السويدة 70 كيلومتر، روحوا طحبشوا طحبشة مع جماعة الهجري. ما شفت ولا وش واحد منكم طلع لما إسرائيل ضربت الشام، ولا اعتصام طلعتوا. أما إذا مشان الكرامة والله خلصت حصة الكرامة، طن الجرس عالباحة. خالصين، خلصت حصة الكرامة، رايحين على حصة الرسم. طعمكم الحجة والناس راجعة واحد واحد بالاسم. شو هي جايلي كرامة وحرية وبدنا نعيش وعم تستخدم مصطلحات مالها لإلك مشان كاسة ويسكي؟ اطلع قول بدك ويسكي، ليش اللف والدوران؟ عم تتنكر بالمبادئ، عامل لي مثل جماعة الهجري. ليك شو بدهم جماعة الهجري؟ ليك قال بدهم ينفصلوا لأنه قطعنا من عنهم الكبتاكون. ما في عمي ويسكي وما في كبتاكون وما في حشيش ومواقع البورنو تسكرت. ما عجبك صار دورك تهاجر. قولوا بدنا نجرب الكرامة، بدنا ندوقها للكرامة، بدنا ناخد لحسة بس من الكرامة. ما تقولوا ثورة كرامة، okay؟ بتضايق أنا، بنرفز، بيضيع حجر عين. يسألوا متعقدين من سنة طالعين نحن من أزمة نفسية، انتو هلا قررتوا تطلعوا، انكم مهتمين كنتوا سألتوا علينا. بقى بدكم تتحملوا انتو نتيجة التوقيت، وبدكم تطاوعونا وقت بدنا نصوركم، وقت نقلكم برموا بتبرموا، بدنا نصوركم كيف ما بدنا، ووقت بدنا ندردش معكم ما في تتجاهلونا. فاتورة الكهرباء الدولة بتدفعكم إياها، ما لنا علاقة فيها. أما فاتورة الكرامة هي اللي نحن بدنا ندفعكم إياها، احفظوها. سلام.